كنا بنقول ايه؟ كنا بنقول ان احنا داخلين على بداية سنة جديدة، وفي عرف كرة القدم بالنسبة لجماهير الكورة فبداية السنة ما بتهمهمش على قد ما بيهمهم شهر يناير اللي فيه انتقالات بين الأندية واللاعبين اللي بيروحوا من هنا لهنا، فالاهتمام بيزيد مع الوقت. احنا دلوقتي في شهر 11، في النص الثاني من شهر 11، فهيبقى ناقص لك شهر 12، شهر بيشهد عدد كبير من المفاوضات اللي بتحصل بين كل الأطراف، سعيا من كل فريق ان هو يدعم صفوفه ويقوي نفسه في بقيه الموسم المتبقي في مختلف البطولات كلام من ده. فطبعا الكل دلوقتي بيجتهد وبيسال، احنا بنحاول كمان بدورنا ان احنا نجتهد ونجيب لحضراتكم اخر الكواليس والتفاصيل في المعلومات. تعالى كده رقم واحد، ابتدي لك بمين؟ بمحمد حمدي لاعب بيراميدز. ويمكن انا كنت اتكلمت مع حضراتكم الاسبوع اللي فات في اكتر من حلقه، قلت لكم ان الاهلي بيراقب وضعيه اللاعب، وان في وسيط في النص بيتواصل بين اللاعب والاهلي، وان اللاعب قال ما عنديش مشكله ان انا اروح النادي الاهلي، وفي نفس الوقت الاهلي كان مستني موقف اللاعب ايه. طيب ايه المستجد اللي حصل خلال الايام القليله جدا الماضيه في فتره الاجازه اللي احنا كنا فيها؟ المستجد ان حسم الامر بتجديد محمد حمدي مع بيراميدز. الناس في بيراميدز نجحوا ان هم يجددوا لمحمد حمدي الظهير الايسر لمنتخبنا الوطني، وايضا الظهير الايسر لبيراميدز. الاتفاقات كانت تمت، اللاعب كان اتفق على كل شيء قبل معسكر المنتخب مباشره. فبالتالي اللاعب وقع، جدد، دي المعلومه الجديده، والاعلان من قبل مسؤولي بيراميدز طبقا اللي احنا عرفناه قريبا، هم بيختاروا توقيت الاعلان. اللي عرفته كمان ان اللاعب هيقبض عقده الجديد بالدولار، وده اللي خلى اللاعب يتحمس لفكره التجديد مع بيراميدز، واخد عقد محترم خلاص. فكده بالنسبه للنادي الاهلي محمد حمدي خرج من الصوره. محمد حمدي احد اللاعبين المستهدفين من قبل النادي الاهلي، خرج من الصوره بشكل يعتبر رسمي، الا لو حصل تفاوض بين اداره الناديين مثلا. يعني الاهلي كلم بيراميدز قالوا لهم يا جماعه احنا عايزين محمد حمدي، فتعالوا نتفاوض، نقعد على ترابيزه المفاوضات ونشوف. لكن ان الاهلي يستنى عقد اللاعب انه يخلص نهايه الموسم، خلاص دي فرصه راحت مش موجوده، واللاعب مكمل مع بيراميدز، واللاعب برضو اكيد سعيد ببيراميدز وسعيد بالعقد الدولاري الجديد. فنتمنى له كل التوفيق مع فرقه كبيره ومميزه زي فرقه بيراميدز. فادي ملف اتقفل بالنسبه للنادي الاهلي. طيب الملف الثاني، انا لسه مع مركز الظهير الايسر، لان الناس تتكلم على معلول، وهل معلول هيقعد هيمشي. احنا اتكلمنا مع حضراتكم الاسبوع اللي فات وقلنا ان معلول اصلا القصه ما اتفتحتش مع الاهلي وتجديده كمان من ده في الفتره الحاليه، وان الكلام ده هيتفتح بعد كاس العالم للانديه، وكل الامور دي احنا لسه عند كلامنا فيها. فالناس قالت لك ايه؟ لا خلي بالك بقى، ده في يحيى عطيه الله، واحد من اللعيبه طبعا مميزه، نجم المنتخب المغربي ونجم الوداد المغربي. فده في الصوره وفي الحسابات، والاهلي فتح خط مفاوضات جامد جدا، وان الاهلي عايز ومتمسك انه يتعاقد مع اللاعب وكلام من ده. حقيقه الامر يا جماعه انا بنفي لكم القصه تماما تماما. لا الاهلي فكر في يحيى عطيه الله، ولا فكر انه حتى يتواصل او يجس نبض او اي حاجه، ولا الهوا، ما حصلش اي حاجه. انا بنفي لك القصه جمله وتفصيلا دلوقتي. مفيش اي حاجه ليها علاقه بان الاهلي تفاوض مع يحيى عطيه الله خالص، ما حصلش. وبقول لك انه مش هيحصل بنسبه تفوق ال 90%. هتقول لي ليه، هو لعيب قليل؟ لا لعيب جامد جدا، بس الاهلي مش هيفكر انه يجيب بعد معلول مدافع اجنبي في نفس المركز، خصوصا انه عنده بعض الخيارات المحليه المتميزه، انتوا عارفين قصدي. فكل التركيز منصب على الخيارات الاخرى، شيل من الخيارات الاخرى محمد حمدي. خلاص كده، فالقصه اعتقد واضحه بالنسبه لحضراتكم. فاقفل ملف يحيى عطيه الله، ادي ملف تاني اتقفل. طيب امال مين يا عم امير اللاعب اللي خلص؟ انا قلت لكم اللاعب اللي خلص رسمي، كنا اول حد في مصر نقول لحضراتكم الكلام ده، هو عمر كمال عبد الواحد. القصه انتهت تماما ومفيش اي مشكله خالص، والموضوع منتهي، والاهلي عارف ان اللاعب بتاعه، وفيوتشر عارفين ان اللاعب رايح الاهلي، وكل حاجه خلصت تماما. يبقى بس الاجراءات بتاعت اتمام الصفقه، يعني اجراءات اتمام الصفقه دي طبعا بتخلص وقت ما تخلص، لكن خطوط عريضه محطوطه في اطار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا مشكلة المشاكل في النادي الأهلي مشكلة انخفاض
مستوى علي معلول أو إجهاد علي معلول على وجه التحديد. علي معلول حاليا مجهد جدا، مع تقدم في السن مش بيقدم لنا الأداء، وقلنا الكلام ده أكتر من مرة. فصفقة بديل علي معلول هي الصفقة الأهم والأبرز حاليا في ذهن وتفكير كولر والنادي الأهلي. بالإضافة طبعا محتاجين أكتر من صفقة أخرى. محتاجين في خط الهجوم، المشكلة الأزلية القديمة بتاعت النادي الأهلي، ومحتاجين في الدفاع كمان اللي ظهرت عليه علامات الشيخوخة. يا ترى الأهلي هيقدر في يناير يحسم صفقتين أو 3 على أقل تقدير في مركز الباك الشمال والمدافع والمهاجم، ولا هنقعد نعاني زي ما عانينا الموسم اللي فات من قلة التعاقدات والسرعة البطيئة اللي بتقوم بها إدارة التعاقدات في النادي الأهلي في إبرام صفقاتها وتعاقداتها؟ طبعا وجود لعيب زي عمر كمال عبد الواحد في النادي الأهلي هيضيف إضافة كبيرة للنادي الأهلي، مع إنه المركز بتاعه مش هو المركز الأساسي اللي الأهلي محتاجه، ولكن عشان اللعيب جوكر وبيلعب في أكتر من مركز هتبقى صفقة مهمة برغم احتياجاتنا أكتر لصفقة الباك الشمال والمدافع الصريح وصفقة المهاجم. نتمنى بكل قوة النادي الأهلي يحسم بسرعة، ميسيبش الصفقات تطير منه واحدة ورا التانية والوقت يضيع مننا واحنا بنضيع وقت. كنت أهلاوي أصيل من عشاق الرياضة المصرية، ادينا لايك واشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.